حلوة سهلة كتوجد في 10 دقائق والمذاق ديالها خطير. واش جاهزين تعلموا معايا كيفاش تحضروها؟ اول خطوة كناخذوا ال biscuit ال boudoir، كنقطعوه من الجانب وكنغمسوه في الحليب، من بعد كنستفوه في ال moule على شكل دائري، من بعد كنديروا واحد الطبقة لتحت. المرحلة الثانية كندوزو باش نصايبوا الكريمة. كناخذوا نصف لتر من القشده الطريه السائلة، كناخذوا 3 المعالق من الحليب المحلى المركز وبواطه ديال الجبن الطري. كنخلطوا كلشي وكنخليوه يطرب حتى كيعقد. كنوضعوا طبقه اولى من الكريمة، كنزيدو عليها صلصة الفواكه الحمراء، وبعد ذلك كنزيدو البسكوي. كنستمروا بهذه العملية حتى كنكملوا جميع المكونات باش كنوصلوا لجوج طبقات وحدين اخرين. من بعد كنوضعوا الفواكه الحمراء، تختاروا الطريقة اللي بغيتو، وكنوضعوها في الثلاجة لمدة ساعتين، ومن بعد كنديموليوها وكنقدموها بالصحة والراحة. المقادير: